رغم ظلام الليل. في هذا اليوم المجيد نلتقي يهزم، وعلى دماء ارتوت بها أرض فلسطين لتنبت شجرة الحرية التي اقتلعتها رياح الغدر، التي مهما اشتدت ستزول بإذن الله، ستزول. وما أصابكم يوم التقى الجمعان فبإذن الله وليعلم المؤمنين. باسمه ولقبه أهلا وسهلا بكم، وطبتم وطاب ممشاكم وتبوأتم من الجنة منزلا. باسم شهداء فلسطين وجرحاها وأسراها، باسم مساجدها وكنسها وبيوتها المدمرة، باسم بحرها ثم مع مقاومتنا وشعبنا الفلسطيني بأن نبقى الأوفياء لهم. يشاء القدر وما أجمله من قدر أن تتزامن ذكرى 7 أكتوبر بذكرى انطلاق فعاليات جمعيتنا، جمعية البيت الفلسطيني، تلك الجمعية التي أخذت من اسمها نصيب، فكانت بيتا لنا جميعا يجمعنا في غربتنا. وعلى الرغم من أهدافها المعدة مسبقا في تعزيز الهوية الفلسطينية لدى أبناء جاليتنا، وبناء وتقوية العلاقات في المجتمع التركي والجاليات العربية، ونشر وتعزيز السردية الفلسطينية في حقنا بالتحرر والمقاومة وتحرير الأسرى والمسرى، إضافة لإسناد أبناء الجالية الفلسطينية في مدينة بورصة من عائلات وطلاب، وجمعهم تحت مظلة واحدة باسم فلسطين. وعلى الرغم من تلك الأهداف إلا أننا ومنذ انطلاقة معركة العز والكرامة والعبور المقدس لتحرير أراضينا واندلاع هذه الحرب البربرية على غزة كانت جمعية وبفضل الله عونا لإسناد وتعزيز صمود شعبنا في كافة المجالات الإغاثية والإنسانية، إضافة لتعزيز روايتنا بحقنا في المقاومة وتوضيح أهداف ومبررات معركة طوفان الأقصى في كافة المحافل والمناسبات الرسمية والشعبية. نشكر تجمع الطلبة الفلسطينيين في مدينة بورصة على جهودهم الدؤوبة. نشكر بلديات ومؤسسات بورصة جميعا، ونخص بالذكر بلدية يلدرم ممثلة برئيسها السيد أوكتاي المز على دعمه ووقوفه معنا في إنجاح فعالية اليوم، ورئيس بلدية بورصة الكبرى الذي أوفد وكيله نيابة عنه للمشاركة معنا. كما ونشكر المؤسسات الخيرية والشعبية الفلسطينية الشريكة معنا والتي ساهمت في إنجاح فعاليتنا في غزة وفي تركيا. أخص بالذكر جمعية وجدان الخيرية ممثلة برئيسها ومجلس إدارتها. الفريق المؤسس الكثير من التحديات، أحدها البحث عن مقر يليق برسالتنا ضمن ميزانية محدودة. كان تحديا كبيرا، لكن عزيمتنا كانت أقوى من كل العقبات، وأخيرا وجدنا مقرنا، مقر يعكس تطلعاتنا، يجمعنا ويكون نافذة للعالم لنظهر دعمنا لأهلنا في فلسطين. قبل أسبوع واحد فقط من العبور المجيد ومعركة طوفان الأقصى كانت أيادينا لا تهدأ. Aç ve susuz. Onlar için her türlü desteği yapmalıyız. Yetim çocuklar artık çok fazla.
Hepsi isyan ediyor. Onların da iyi bir hayatı olması gereken yerde oracıkta can verip gidiyorlar. Vatanımız için canlarımız feda olsun diyerek ölüyorlar. Filistin